سلام بنات، هذا الفيديو فيه مكياج للصيف توتوريال ونصائح باش يبقى لكم مكياج طول لا جورني في درجه حراره عاليه. الوغ تبعوا معايا هذا الفيديو. شفتوا وجهي حالته حاله غادي نحاولوا نقادو. غادي نبداو اول حاجه بالترطيب. غنستعمل هذا الكريم هيدراتون ديال سيرافي كتعرفوا فيها ماده سيراميد اللي كتعطينا اون باريير اللي كتحمينا لابو ديالنا من العوامل الخارجيه، وكذلك كتحفظ لنا الترطيب داخل البشره. فالترطيب مهم جدا في الصيف. ثاني حاجه غندير ترطيب كونتور دي زيو. كنستعمل هاد الكريم ديال فيليدا. كنحاول انا دائما نستعمل لي برودوي اللي في الكريم وهذا فيهم يكونوا خاليين من المواد السيليكونيه. من بعد هاد الشيء كيجي ليكرون. ضروري تستعملوا اكرون يكون كتر يعني 50% الفوق، تغطيه عاليه، ومن الافضل يكون كريم ماشي تانتي باش يعطيكم ترطيب، وكذلك يكون ريزيستون الو باش واخا تعرقوا ولا شي حاجه ما يبقاش يتمسح ويبقى يعني يحفظ لنا داك الوجه ديالنا، حيت راكم عارفين الاشعه الفوق بنفسجيه هي اللي كتقلل لنا الكولاجين وكدير لنا تجاعيد، وكذلك كتخرج لنا تصبغات. من بعد هذا الشيء غادي ندير البيبي كريم باش ندير يعني واحد التغطيه للوجه. كندير ديال ماك. من بعد غادي نحاول ندير التصبغات اللي عندي. غنستعمل كيكو واحد الكوريكتور اورانج. الا ما عندكش تصبغات تقدري ما ديريش هذه المرحله هذه. انا علاش كنستعملو غير حيت الا كنتو غديروا تاخذوا دي فوتو، يعني هذا المكياج كنحاول يكون من الصباح حتى الليل، ويعني الا كنتو مسافرين ولا شي حاجه ضروري كتبغيو تاخذوا دي فوتو. فانا باش ما يبقاش يعني تصبغات ويبانوا في لي فوتو راكم عارفين، فكنستعمل كوريكتور اورانج في البلايص اللي عندي فيهم تصبغات. كيعجبني هذا ديال كيكو، فيه بحال واحد بحال شويه يعني مزيت يعني، وكيعطي بحال يعني فيه ترطيب ماشي كيبقى باين وثقيل. في الصيف دائما حاولوا تستعملوا دي برودوي اللي خفاف على البشره. من بعد غادي نستعمل ان كونسيلر اللي غندير به يعني يكون كوريكتور في نفس الوقت غادي ندير به كونتورين، يعني نبين به نعطي اضاءه في دوك الاماكن اللي كنبغي نعطيهم فيهم اضاءه، جهه الانف وجهه الذقن وتحت العين. هذا ديال اكور بارفي ديال لوريال، هو كي زوين كيتاكوردا مع لا تيكستور اي لا كولور ديال لو تان. انتم تلاحظوا اني دابا غنبدا استامبي ما غيبقاش يعني باين. هذا من لي كونسيلر اللي كنصح بهم كذلك في دائما يعني بور تو لي جور زوين. فلاحظوا انه ما كيبقاش باين بزاف ملي اون فوا كنبداو نستامبيوه، وكيعطي تغطيه زوينه في نفس الوقت ما كيبقاش يعني باين. كيف قلت لكم كنحاولوا نديروا دي كونسيلر ولا هذا اللي يكونوا خفاف في الصيف ماشي ثقيل، سورتو في مكياج ديال الصباح، وكل خطوه كنعطيها وقتها. هذا هو السر باش كيبقى المكياج طول لا جورني. كل خطوه كنعطيها وقتها وكنستامبي بشويه عليا. كنستعمل هنا البيوتي بلاندر. انا شويه بشويه كنستومبي. من بعد خاصني ضروري ندير ان فيكساتور. هنايا كندير ديال سيفورا، كنخليه شويه في وجهي وكنخلي وجهي يرتاح باش كاع هذيك الاشياء اللي درتها شويه بشويه كتفاعل في وجهي. وعاد غادي نبدا دابا ندير ان فاراجو. كنحاول ندير في الصيف ندير دي فاراجو ليكيد حيت كيبقاو يعني واخا الواحد كيعرق ولا هذا. كنستعمل هذا ديال سيفورا بحال الشكل ديال بينيتان ديال بينيفيت، نفس ليفي غير هذا لو بري ديالو سي موان شير. كيعجبني كنديرو شاك جور كيبقى زوين، كيعطي واحد ليفي بحال راه مزنقه طبيعيا، كيبان بحال ان لوك ناتورال يعني. كيف قلنا هنا بغينا نديرو مكياج اللي خفيف واللي يعني اللي يبان لابو ديالنا زوينه وصافيه واللي بقى لنا طول لا جورني ويتحملنا درجه الحراره. فكن استومبيه بالبانسو ديال فاراجو. من بعد كيف شفتوا انا درت واحد الكريون ديال ماكس فاكتور في عيني فوق عيني، و غندير ماسكارا اللي تكون ووتر بروف ضروري في الصيف على ودوش واخا تعرق ولا شي حاجه ما كتسيحش لينا يعني. كندير هذه ديال اسانس. والخطوه اللي مهمه جدا هي لا بودر. نختاروا يعني شي بودر اللي تكون كتخلينا لابو ديالنا تنفس يعني، و تعطينا واحد ليفي اللي يكون ماتيفيون يعني. هاد كتعجبني انا هذه ديال غيمال ما غالياش ولكن في نفس الوقت كتنافس الماركات العالميه والغاليين يعني.
فهي من دراك ستور، حقا يمكن شي 70 درهم ولا 60 درهم، مي زوينه، كتعطي واحد ليفي مات وفيها يعني المعادن اللي كتخلي لابو ديالنا تنفس، يعني ماشي كتخنقها. وانا بالمات كنديرها غير هي في يعني في شاك جور، يعني مثلا كندير غير ليكرون وكريم هيدراتونط وهي من الفوق صافي كتعطيني داك ليفي مات وجهي كيبان بحال صافي وزوين. فوالا ها نتوما كتشوفوا كندير في البلايص اللي سورتو البنات اللي وجههم كيعرق. انا من الناس اللي عندي في لا بوميكس، الوغ في لا زون تي ديما وجهي كيعرق، فضروري خصني لا بودغ نديرها في الصيف. فوالا من بعد غندير واحد شويه البرونزر، غندير ديال لا مارك سيفوا، و غندير به نيت كونتورين لوجهي، كندير جهه لي جو في الجبهه، و من بعد جهه الذقن والعنق، يعني كيف قلت لكم باش ما يبقاش وجهي يعني كيبان بحال كله تان واحد، كيبان شويه فيه برونزي وكيبان فيه كنقولوا حياه شويه شويه لهذا. فوالا كنستومبي ديما اي خطوه كيف قلت لكم كنعطيها وقتها، اي خطوه اي حاجه كنحطها كندير شويه بشويه كيف قلت لكم باش كيبقى ليا هذا المكياج طول لا جورني. اما الا كنت مزروبه شي حاجه ما غنديرش هذا الوقت يعني كامل. من بعد من السر عاوتاني باش المكياج كيبقى زوين كيبان طبيعي، اني كناخذ هذيك البانسو ديال لا بودغ وكان استومبي اي حاجه درتها في وجهي، كان استومبي باش ما يبقاش باين اني دايره طبقه فوق طبقه وكيبقى باين الوجه بحال كيخلع. انا من الناس اللي كيبغيو الهايلايتر في الصيف حيت كيعطي واحد اللمعه، كيعطي واحد اللوك يعني اكلا، واحد لوك فريش، فانا كنديرو في هذوك الاماكن اللي كنديرو فيهم الهايلايتر كيف كتشوفوا، جهه فوق الفم في الانف وجهه لي جو. ابري كندير ليب لاينر هذا ديال ريمال، ضروري ديروا كونتور لي ليفر ديالكم باش يبقى لكم الروج على ليفر توت لا جورني. هنا درت واحد الروج على ليفر ديال كوسميا، واحد لا مارك كوسميا ريفيرونس فوشيا نيميرو 4. في الصيف حاولوا ديروا هاد لي كولور لي روز اي كوراي، كيعطيو واحد سورتو في الصباح كيعطي لوك زوين. في الشتاء اللي كنديروا دوك لي كولور اللي بحال كنقولوا غامقين ولا مات ولا هذا، الوغ في الصيف ديروا بحال هكا شي حاجه اللي كتعطي ترطيب اكثر، غلوس ولا هادي. فهذا زوين ديال الكوسمي كيعجبني، كيعطي ترطيب يعني في النهار كامل. هنا راح تشوف عاوتاني كناخذ البانسو وكنعاود نستومبي كاع هذيك الاشياء اللي درتها في وجهي باش كيبان كيف قلت لكم ان لوك ناتوريل. انا دائما كنخلي الحواجب ديالي حتى الاخير، حيت كنقول نقيسهم بشي حاجه بودر ولا هذا، الوغ في الاخر كندير لهم ماسكارا هذه ديال ريمال كتمشط لينا الحواجب، وفي نفس الوقت كاين عندي فراغات كتعمرهم، وفي نفس الوقت كدير اون فيكساسيون يعني ما كيبقاوش كيهبطوا ولا شي حاجه. الوغ اخر حاجه غناخذ عاوتاني فيكساتور وغادي نفيكسي هذاك المكياج ديالي ونخلي وجهي على خاطرو تينشف. ايوا هنا وصلنا لاخر الفيديو. كنتمنى هاد النصائح يكونوا عجبوكم وتطبقوهم باش تحصلوا على مكياج اللي يبقى لكم طول لا جورني. المهم كنتمنى الا عندكم شي تساؤلات ولا شي ملاحظات تخليو لي في لي كومونتير، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الى اللقاء.